قول الحق ولو على رقبتك. ما تخافش من اي حد، ما تطيش لاي حد، ما تخافش غير من اللي خلقك، وما تطيش غير للي خلقك. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ازيكم يا أحلى وأجمل متابعين في الدنيا؟ يا رب ابعد الوباء والبلاء عن أمتنا العربية والإسلامية وعن مصرنا الجميلة يا رب العالمين. يا رب اشف كل مريض، وفك ضيقة كل متضايق، وفك كرب كل مكروه. أرجو الدعاء منكم يا حبايبي لوالدة أم حودة، ربنا يشفيها ويشفي كل مريض يا رب. طبعا كلكم عارفين الأحداث اللي حصلت، والفيديو الأخير اللي اتعمل على الشطورة حلمية، على الملحوظة اللي اتقالت ومسكوا فيها. أولا يا شخيرة، لما تحبي تتكلمي بعدل ربنا اسكتي كده بقى اللي ورا وارجعي كده فلاش باك. ولا انت ما تعرفيش فلاش باك يعني ايه يا شخيرة؟ ارجعي ورا كده وشوفي صاحبتك كانت عاملة فيديو السمك وعطست ونزلت رذاذ في قلب السمك اللي بتشويه قدام الفرن، والأستاذ عادل فتحي طلع عمل عليها فيديو، وللأسف أنا رديت عليه، بس هو كان معاه حق. أنا رديت عليه عن جزئية إن إحنا كنا بنحط السمك زمان على القش، فهي حابة تعمل الفيديو على الأساس ده وتحط السمك على القش، عطست على السمك وعمل عليها فيديو محترم، ودي غلطة. الغلطة التانية يا شخيرة، لما الحاج عبد المجيد لما الحاج عبده مسك الفار بإيده، ولا كان ماسك الفار بحاجة عازلة بين إيده وبين الفار، لأ، وقعد يلعب به كتير ويمشي به كتير، وما شفناش هو عمل ايه بعد كده. راح غسل ايده في الحمام، ولا غسل ايده فين، ولا عمل ايه؟ هو الفيران دي حاجة نظيفة وحاجة كويسة يا شخيرة؟ حاجة كويسة يا شخيرة؟ ما بتقوليش الحق ليه يا شخيرة؟ قولي الحق بقى، قولي الحق ورزقك على الله. انما انت قلت الحق مش هتكسبك، فانت لازم تقولي اي حاجة ترضي صاحبة الأوامر، ترضي صاحبة الأوامر. انتي الله يعينك على نفسك، الله يعينك على نفسك، وانا ما عدتش هسكت لك بعد كده. ان قلتي اي اساءة مش من حقك هتشوفي كتير، هتشوفي كتير. وانا دلوقتي هسمع كلام محبيني وحبايبي اللي بيقولوا لي بلاش تنساقي لكلامها يا ام محمد، وبلاش تنزلي لمستواها. طيب يا شخيرة، لما صاحبتك تكتب في العنوان ان واحدة مغربية قالت لها كذا كذا، برضو زي ما قبل كده قالت ان في واحدة مغربية قالت لي ان انت معمول لك سحر في بيتك. الحسد والسحر مذكورون في القرآن وما اختلفناش. الآيات القرآنية اللي هي إذكار الصباح والمساء، وسورة البقرة والرؤية الشرعية للبيت هي اللي بتحفظ البيت وأهله من كل حاجة مش كويسة. بس علشان أقعد يعني لا جه في القرآن ولا في السنة إن إحنا نرقي بالحاجات اللي هي بتعملها دي. فيا ريت نرجع لديننا. هو ديننا قال القرآن هو أحسن حافظ لنا، إذكار الصباح والمساء والرؤية الشرعية. صحيح هي قرأت القرآن وقرأت القرآن على الحاجات اللي هي عايزة تعملها، بس الشرعي والأساسي إذكار الصباح والمساء وسورة البقرة والرؤية الشرعية بتاعة البيت، مش الخزعبلات، مش فلانة قالت لي، مش مغربية قالت لي، مش كردية قالت لي، لا، دي مش كده. ديننا اللي نتمسك بيه وعقلها وتوكل. فالمفروض البني ادم فينا يتمسك بدينه بايه؟ الحسد مذكور في القرآن، ماشي،
بس انت ما تطلبيش انك انت تكوني عارضه بيتك على الملأ. ممكن يكون في حد، الله اعلم، ممكن يكون في حسد، وممكن يكون ده من كتر المشاكل والظلم اللي عملتوه، من كتر المشاكل والظلم والافتراء اللي انت عملتوه، فبيحصل كده. فربنا ما بيسيبش حق وما بيضيعش حق وراه مطالب، خاصة وإن الشطورة لا بتشتم حد ولا بتطلع ترد على حد، موكلة أمرها لله فقط. موكلة أمرها لمين؟ لله فقط. فياريت يا شاكيرة بدل ما تطول لسانك بالكذب على ناس محترمة تخليكي في حالك، علشان أنا جرابي فيه كتير قوي، جرابي فيه كتير قوي. وانا بقول ما تخلينيش اتكلم كلام ممكن تندمي عليه، وانت عارفه كويس انت حصل ايه وايه اللي حصل في حياتي. انا مش هقولك ان مفيش حد بيحصل له مشاكل، لا، انا وغيري بنحصل لنا مشاكل، بس مشاكل عن مشاكل تفرق. مشاكل تمس الناحيه الاخلاقيه يعني حاجه كبيره قوي، يعني ما تعمليلناش علينا قديسه وانك انت حامل حمه وانت حياتك مش هلبطه، وحياتك مش هلبطه. عيب عيب. فياريت تستوعبي الدرس كويس، لان انا عادي ده محتواي. هتطلعي الفيديو هطلع بفيديو صح، اخواتي وحبايبي ومتابعيني بيقولوا لي ما ترديش عليها، بس لما تزوديها انا مش هسيبك ولا هسيب حقي، ماشي؟ فقبل ما تنصحي حد، انصحي صاحبتك اللي طالعه تعمل خزعبلات على القناه وتقول مش عارفه ايه. السحر مذكور في القرآن، والملح سمعت انه بيطرد فعلا الطاقه السلبيه، بس مش عارفه اذا كان ده حقيقي ولا مش حقيقي. من قال لا اعرف فقد افتى. تعرفي المقوله دي يا شخيره ولا ما تعرفيش؟ يمكن تكوني ما تعرفيش، فبعرفك يعني اكسب فيك ثواب لله. فيا شخيره احترمي نفسك قبل ما تلومي على حلميه. شوفي اللي مسك الفار، وشوفي اللي عطس وعمل وجاب الرذاذ على السمك واكل منه، والرذاذ ده طبعا انت عارفه بيبقى كله قرف وكله بلاوي. اللي بيته من ازاز ما يحدفش الناس بالطوب، وما فيش حد معصوم من الخطأ، كلنا خطائين، وخير الخطائين التوابين، مش اللي زيك يا شخيره. انت حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انت ده يعني معرفش ان ربنا بيحبني ان ما تقربتش منك الا دلوقتي، الحمد لله بعد البلاوي اللي عرفتها. احمدك يا رب واشكر فضلك، لو قعدت احمدك ليل نهار مش هوفيك حقك. ربنا يبعد عننا وعن متابعينا الحلوين، الناس الوحشين اللي بيشيلوا في قلوبهم، والناس اللي قلوبهم سودة واللي مش عارفه ربنا. وانا هسمع كلام متابعين الحلوين، وانا عارفه ربنا كويس. لا مش عارفاه كان زماني قلت على حاجات كتيره قوي، بس انا لسه مستنيه اهوت اما اشوف هتلمي تعابينك وبطلي قله ادب ولا هتسمعي ما تكرهي. عادي، انا قناه نقد واطلع اقول اللي انا عايزاه، ومش هخليك لا انت ولا غيرك ولا اي حد يقدر يمسك علي حاجه، واللي يقدر على التاني يعمل فيه اللي هو عاوزه. بس يا ريت ما ترجعيش تعيطي، وبيخلي بقى صاحبتك تنفعي. واللي وصل معايا في الفيديو لغايه كده يا حبايبي، يا ريت ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل اشعاراتي. دمتم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وادفع على خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.